طب قولي لي اصعب سؤال جه في الامتحان. هو انا مش فاكره، ولكن هو الاسئله اغلبيتها كانت لفظيه، كان فيها شيء كتير و يعني مش فاكره قوي بصراحه، بس هو كان لطيف. طب الوقت كان مناسب لعدد الاسئله؟ كفاكوا؟ في سؤال وقفتي قدامه وحسيتي انه خد اكتر من وقته؟ يعني تقريبا 2 3 كده. طيب يا حبيبتي، كان في تريكات او اي حاجه في الامتحان؟ هو طبيعي يبقى في تريكات في بعض، ولكن مش كتير. طيب الفيزياء بالنسبه لك النهارده كنت انت متوقعاها ولا ما كنتش متوقعاها؟ لا انا متوقعه ان هي تيجي حاجه عاليه بصراحه. اصعب من كده. طيب معلش بقى، في طلبه كتير قوي طالعين زعلانين النهارده. ده يعني انت ذاكرت الفيزياء من اول يعني نقول شهر في السنه؟ وانا يعني من اول السنه وانا برضه ملتزمه شويه، ولكن هي ممكن يكون طالعين زعلانين بسبب ان هم مش عارفين هم حالين صح ولا غلط. لان برضه الاسئله ما كانتش مسائل كتير، ولكن كانت لفظيه، وبالتالي كانت كانت ايه. طيب قولي لي الامتحان كان عامل ايه؟ كويس. طيب فيزياء ولا تاريخ؟ مش عارفه. انت فيزياء. طيب اسمعيني بس، انت الامتحان في مستوى الطالب المتوسط ولا العالي ولا ايه بالظبط؟ مستوى طلب المتوسط. خد وقت قد ايه تقريبا؟ هو كل الوقت وكان عايز وقت كمان. طيب انت كنت متخيله ان هيجي من النماذج الاسترشاديه ولا لا؟ هو كان في نماذجين في الاسترشادي كان صعبين، بس خلاص هيجوا منهم يعني، بس لا ما جوش منهم. المفاهيم، ورقه المفاهيم انتوا استفدتوا منها؟ فيها قوانين عايزينها. ايه الاسئله اللي كانت واقفه قدامكم؟ كام سؤال تقريبا؟ كان محتاج تريكات كده وبالطالب المتميز اللي يظهر فيها يعني. 5 كده يعني شويه. في الاول ولا في الاخر؟ في الاول. يعني اللي كان في الاول كله كان يعتبر سهل وكويس. الامتحان كان كام سؤال تقريبا؟ كل الاسئله انتوا كنتوا شايفين زيها قبل كده، بس في اسئله كانت صعبه، يعني ما فيش سؤال عايز نيوتن، ما فيش سؤال عايز يعني. لا هي كان نفس الافكار، بس كان في بعض الاسئله فيها تريكات. فيها تريكات. مش ربنا يوفقكم يا رب، ربنا يوفقكم يا رب.